Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc nous sommes arrivés à la page 58. إذن وصلنا للصفحة 58 من الكتاب ديال Panorama en maths. عندنا l'exercice 1 dit écrire sous forme d'une puissance. قال لك اكتب على شكل أس. إذن عطونا A, B, C et D. إذن on va répondre à ces questions. إذن بغيت تكتب نتا j'écris sous forme d'une puissance. إذا عندنا A كاتبين لنا A est égal à 5 fois 5 fois 5 fois 5. ملي تنحسبوا شحال من مرة مكتوبة عندنا 5 تلقاو 12. إذا عندنا 2 fois 3 4 6 8 10 et 12. إذا ملي مكتوبة 12 مرة 12 fois غادي تكتب نتا. إذا لا باز اللي تتعاود كاين لي لا باز هذاك هي العدد اللي تيتعاود تنسميوها هذيك لا باز. 5 هو لا باز وشحال كومبيان دو فوا تنسميوها ليكسبوزون. إذا نكتبوا 5 exposant 12 ولا 5 à la puissance 12. تكتبوا A est égal à 5 à la puissance 12. B عندنا 0,7 multiplié par 0,7 multiplié par 0,7. تنحسبوا هذه هي لا باز شحال من مرة تتكرر تلقاوها 7 فوا. إذا ملي 7 مرات غادي نكتبوا 0,7 تندير واحد الأقواس لي بارونتيز وتنكتبوا ليكسبوزون هو 7 وتنقراوها 0,7 exposant 7 ولا 0,7 à la puissance 7 وتنكتبوا B est égal à 0,7 à la puissance 7. عندنا C عطاونا C est égal à moins 0,49 multiplié par moins 0,49 multiplié par moins 0,49 multiplié par moins 0,49. إذا تنحسبوا هذه هي لا باز وشحال من مرة تتعاود 4 مرات. إذا غادي نكتبوا C est égal moins 0,49 multiplié par moins 0,49 4 fois وبتكتبوا واحد البارونتيز moins 0,49 à la puissance 4 ولا exposant 4 وتكتبوا C est égal 0,4. لاحظوا ملي تيكون ليكسبوزون عدد زوجي بحال 2 4 6 كذا إذا سواء كان فيه موان داخل ولا سميتو بلس بحال إذا moins 0,49 est égal à 0,49 à la puissance 4. إلا كتبتو هذه صحيح كتبتو هذه صحيح. On passe maintenant à D. D عطانا واحد لا fraction 4 fois كاتبين moins 7 sur 43 multiplié par moins 7 43 moins 7 sur 43 multiplié par moins 7 43. إذا لاحظوا هذا c'est une fraction irréductible لأن 43 ما كايناش في جدول الضرب ديال 7. إذا بتبقى على هذا الشكل وبين نكتبوا D est égal à moins 7 sur 43 multiplié par moins 7 43 multiplié par moins 7 sur 43 multiplié par moins 7 sur 43 وتنديروا هذه هي لا باز تتعاود نكتبوا moins 7 à la puissance moins 7 sur 43 à la exposant 4 ولا à la puissance 4. سواء كيف قلت لكم هنا مادام عندنا لا بويسونس عدد زوجي سي ان نومبر بير يعني عدد زوجي. اذا سواء كتبنا موان 7 سور 43 ولا كتبنا 7 سور 43 راه بحال لانه الا ضربنا موان 7 فوا موان 7 تعطينا بلس. اذا موان تيتعاود 4 مرات بحال تيتعاود 2 مرات ويكون موان فوا موان فوا موان فوا موان تعطينا بلس. On passe maintenant à l'exercice 2. غادي نشوفوا l'exercice 2 اش تيقول لنا. تيقول l'exercice calculer A moins 2 à la puissance 9 B 3 à la puissance 5 moins 5 à la puissance 4 وهكذا. إذا هاد الأعداد بغينا نجاوبوا عليهم. إذا بغيت تكتب أنت دائما تكتب الجواب بطريقة صحيحة ليكزيرسيس تكتب الرقم ديال ليكزيرسيس وتكتب جو كالكول. عطاوك كالكول بغيت تكتب جو كالكول. إذا بغيت تكتب A est égal moins 2 à la puissance 9 يعني 2 أس 9 وتكتبها 9 مرات. إذا moins 2 multiplié par moins 2 multiplié par moins 2 9 fois. إذا عندنا تلاحظوا هنا كتبنا 2 المرات المرة الأولى المرة الثانية المرة الثالثة المرة الرابعة وتيبقى لنا واحد موان 2 بوحدها. إذا كل موان 2 فوا موان 2 تعطينا 4. هذه الأولانية بتعطينا 4 وهذه الثانية بتعطينا 4. إذا بتعطينا 4 فوا 4 وهذه بتعطينا 4 multiplié par 4.
اذا وبعد بقى لينا موان 2 تنعرفوا 4 فوا 4 صافي 16 تعطينا 16 وهذا 4 في 4 كذلك بعد تعطينا 16 وبعد بقى لينا موان 2 اذا 16 في 16 تنعرفوها هي 256 وتنضربوها في ناقص 2 باش تعطينا 512 ولكن ما نساوش هذا الرمز ناقص لانه كاين لان لا بويسونس امبير علينا لا بويسونس ليكسبوزون امبير خاصها يبقى موان كاين موان داخل وكاين هذه عدد فردي اذا بعد بقى علينا موان تنكتبوا ا ايتيغال موان 512 ندوزو لبي بي عطاونا بي ايتيغال 3 على بويسونس 5 اذا اش غادي نديرو حنا بنكتبوا بي تنديرو 3 في 3 5 المرات 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 5 فوا وتنديرو كل جوج بوحدهم 3 في 3 هي 9 و 3 في 3 هي 9 وتنديرو ملتيبلي بار 3 وتنعرفوا 9 فوا 9 صافي 81 ملتيبلي بار 3 و 81 مضروبه في 3 تنعرفوا 8 مضروبه في 3 240 تنزيدوا على 3 هي 243 وتندوزو للسي سي عطينا موان 5 على بويسونس 4 moins 5 à la puissance 4 est égal à moins 5 multiplié par moins 5 multiplié par moins 5 multiplié par moins 5 4 fois. إذا تنديرو كل جوج بوحدهم هاد موان 5 فوا موان 5 لو موان تيمشي مع لو موان هاد الجوج هاد لو موان تيمشي مع لو موان هادو هاد الأخرى كذلك لو موان تيمشي مع الموان تتولي العملية فيها فقط موجبة تتولي فيها 25 multiplié par 25 وتعطينا 625 هي 625 on passe maintenant à D عندنا moins 0,25 à la puissance 3 إذا تلاحظوا هنا هذا عدد سالب يعني سي ان نومبر نيجاتيف وعنده اون بويسونس ولا ان اكسبوزون امبير إذا بيبقى عليه بيكون فيه ناقص إذا تنديرو 0.25 ناقص 0.25 فناقص 0.25 هذا فهذا بيعطينا عدد موجب لأنه ناقص في ناقص بيعطينا بليس وتنحسبوها تلقاوها 0.0625 وهاد الاخرى بتبقى لينا ناقص 0.25 هذه هي من بغيت يجينا ناقص اذا ملي تنديرو عمليه الضرب الا ما عرفتوش ديروا عمليه الضرب تستعملوا الاله الحاسبه اللي ما ممنوعاش في هذا التمرين وتعطينا ناقص دي ايتيغال موان 0,015 on passe à e تتقول لنا e ايتيغال 0 على بويسونس 12 لا باز هي 0 والاكسبوزون هو 12 اذا اي عدد اي سميتو 0 وتنديرو اي بويسونس درنا ليه بيعطينا 0 تنديرو 0 في 0 0 12 مره هي 0 اذا او ايتيغال 0 اون باس ا اف عطاتنا موان 1 على بويسونس 2018 يعني ناقص 1 أس 2018 وتنديرو ناقص 1 فوا ناقص 1 ناقص 1 وهكذا مادام عدد فهو عدد زوجي اذا بتعطينا كل جوج بيعطيونا واحد اذا اي سميتو ناقص ناقص 1 في ناقص 1 بيعطينا 1 ناقص 1 فوا ناقص 1 بيعطينا 1 وهكذا حتى تلقاو الاخير تلقاو f est égal à 1. On passe maintenant à l'exercice 3. Donc l'exercice 3 dit calculer عطاونا a واحد لا fraction à la puissance 3 b une fraction à la puissance 2 هكذا اذا بغينا نجاوبوا على هادو بنكتبوا في الورقه ديالنا ولا في الكتاب ديال الدفتر ديالنا بنكتب جو كالكول exercice 3 la page je calcule a est égal moins 2 sur 7 à la puissance 3 اذا هذا الكسر بين نضربوه في نفسه 3 المرات moins 2 multiplié par moins 2 multiplié par moins 2 يعني عمليه الضرب تكون بيناتهم مرتين ولكن هما تنكتبوه 3 المرات اذا moins 2 فوا moins 2 فوا moins 2 اذا بغينا نديرو الخط ديال الكسر لو تري دو لا فراكسيون وتنديرو ناقص 2 مضروب في ناقص 2 مضروب في ناقص 2 اذا ناقص 2 في ناقص 2 بتعطينا 4 بغينا نضربوها في ناقص 2 بتعطينا ناقص 8 وهادوك اللي تحتانيين 7 في 7 في 7 بتعطينا 343 وبتكتبوا a est égal à moins 8 sur 343 الا بغيتي تحسبها بالاله الحاسبه ممكن تحسبها ولكن من الاحسن خليها سو فورم ديال فراكسيون اذا عندنا b est égal à 11 sur 4 à la puissance 2 ولا au carré تنقراوها à la puissance 2 ولا au carré يعني 11 على 4 بغينا نضربوها في نفسها اذا 11 sur 4 multiplié par 11 sur 4 بغينا نديرو الخط ديال الكسر لو تري دو لا فراكسيون 11 multiplié par 11 sur 4 multiplié par 4 وتنعرفوا 11 في 11 تعطينا 121 و4 في 4 هي 16 وهذه سي اون فراكسيون ايريدكتيبل ما يمكنناش نختزلوها وتنكتبوها b est égal à 121 sur 16 elle est irréductible غير قابله للقسمه اذا بننتقلوا للسي عندنا سي تيغالا 10 سور موان 3 لاحظوا ملي تيكون عندنا شي كسر فيه ناقص
سواء كان في النيميراتور ولا في الدينوميناتور راه بحال فين ما حطيتيه، سواء حطيتيه بجنب الخط ديال الكسر ولا حطيتيه حدا النيميراتور ولا حطيتيه الدينوميناتور بحال. اذا غادي خلينا كيف عطاوها لينا 10 sur moins 3 ملتيبلي بار 10 sur moins 3 ملتيبلي بار 10 moins 3. اذا تنكتبوا الخط ديال الكسر في الاعلى بتكون عندنا 10 fois 10 fois 10 4 fois، وهنا موان 3 ملتيبلي بار موان 3 ملتيبلي بار موان 3 ملتيبلي بار موان 3. هاد ناقص 3 في ناقص 3 بتعطينا 9، لانها ناقص مع ناقص يعطينا زائد، وهاد ناقص 3 مع ناقص 3 بتعطينا 9. اذا بيبقى عندنا في الاعلى 10000. علاش 10,000؟ لان 10 في 10 هي 100 مضروبه في 10 هي 1000 مضروبه في 10 هي 10000 هي 10000، وبتعطينا هنا 9 في 9 هي 81، وبتبقى عندنا سميتو 10000 sur 81، وتنكتبوا سي تيغال 10000 sur 81 وتنأطروها. on passe maintenant à d. d عندنا moins 1 sur 5 à la puissance 4. اذا ناقص 1 على 5. تلاحظوا قبيله عطاونا لو موان كاين في الدينوميناتور، هاد المره عطاوه لنا في النيميراتور. اذا بحال الا كان مره واحده تتكون عدد سالب، ولكن تنشوفوا شحال مره بين نديروا العمليه ديال الضرب. اذا moins 1 sur 5 ملتيبلي بار moins 1 sur 5 ملتيبلي بار moins 1 sur 5 ملتيبلي بار moins 1 sur 5. اذا تنديروا الخط ديال الكسر ولا لو تري دو لا فراكسيون ها هو، وتعطينا moins 1 ملتيبلي بار moins 1 ملتيبلي بار moins 1 ملتيبلي بار moins 1. هاد ناقص تعطينا زائد. اذا كلهم بيعطيونا واحد، لان ناقص تتكرر 4 المرات. وهنا في التحت 5 في 5 25 مضروبه في 25 هي 625، وتنكتبوا دي ايتيغال 1 sur 625. On passe maintenant à E. كتبين لينا E est égal à 6 sur 16, il est irréductible au carré, وكذلك F est égal à moins 9 sur 4 à la puissance 4, il est irréductible. ويكتبوا E est égal à 6 sur 16 au carré، يعني 6 على 17 مضروبة في 6 على 17. وتنديروا الخط ديال الكسر هي 6 في 6 على 17 في 17، وتنستعملوا الآلة الحاسبة إلا ما عرفناش، ولا تنديروا العملية بشوية. تنكتبوا تلقاو 6 في 6 هي 36 و17 في 17 هي 289. وتنكتبوا E est égal à 36 عفوا 36 sur 289، وتنأطروا اون لونكادر باش تبان مزيانة. on passe maintenant à F. F est égal à moins 9 sur 4 à la puissance 4. إذا هنا تلاحظوا هنا عطاونا موان 9. هنا كي قلت لكم لاحظوا هنا عطاوها لنا هذيك لو موان داروا جانب الخط ديال الفراكسيون، يعني بحال. اذا مره واحده عندنا وتكتب موان 9 sur 4 ملتيبلي بار موان 9 sur 4 ملتيبلي بار موان 9 sur 4 ملتيبلي بار موان 9 sur 4. اذا مادام هذه تتكرر هنا جوج مرات بغينا نحيدو بتولي 9 sur 4 ملتيبلي بار 9 sur 4، وهذه تتكرر مرتين هي 9 sur 4 ملتيبلي بار 9 sur 4، وبتعطينا 9 في 9 هي 81 sur 16 علينا 4 في 4 16، وهاد 9 في 9 هي 81 على 16. وتنديروا عملية الضرب 81 في 81 تعطينا 6561 على 256، وهذه راه إلي إيريدكتيبل غير قابلة للاختزال. وتتبقى العملية بهذه الطريقة هكذا. وننتقل إلى التمرين الرابع. وكما ترون التمرين الرابع يقول لو تابلو سويفون ريبريزونت les diamètres équatoriaux de certains planètes، يعني القطر ديال عندها المستوى سميتو خط الاستواء ديال بعض الكواكب، مثلا بلانيت دو ميركور دو لا تير دو جوبيتر. اذا هنا ديال هاد الكواكب بغينا نديرو لهم عندنا لو ديامتر ديالهم، يعني القطر ديال كل وحده فيهم الميركور لا تير جوبيتر، وغادي نديرو لهم قال لك دوني ليكريتور سيانتيفيك دو سي ديامتر اون كيلومتر. اذا بيكتب عطينا الكتابه العلميه ديال كل رقم من هاد الارقام. هذه كتابه حسابيه، ولكن بغينا الكتابه العلميه كيفاش تكتب علميا. اذا غادي نكتبوا l'exercice 4 la page 58. je donne l'écriture scientifique de ces diamètres en kilomètres. وبتكتب ميركور يعني المشتري ولا الزهره عفوا. اذا دي تيغال 4800 كيلومتر، دي تيغال 4,8 10 على بويسونس 3. هاد باش تعرفوا امتى تنديروا 10 على بويسونس 3، امتى تنديروا 10 على بويسونس 4، وامتى تنديروا 10 على بويسونس 2. ملي تكون عندنا تنقراو 4000 وشي حاجه ولا 5000 وشي حاجه، اذا بتكون 10 على بويسونس 3 تنديروا الفاصله. اذا عندنا هنا 4000 في 10 على بويسونس 3 هي 1000، وتنضربوها في 4 وتعطينا 4000. اذا مثلا كون كانت هي 480 بنكتبوا 10 على بويسونس 2، لان 400 هي 100 هي 10 على بويسونس 2، وهكذا غادي تعرفوا هادشي فيما بعد. اذا عقلوا ليكريتور سيونتيفيك كيفاش نكتبوا ليكريتور سيونتيفيك. اللي ما عقلش على ليكريتور سيونتيفيك كيفاش نكتبوها، يعني الكتابه العلميه تنكتبوا على هذا الشكل. كيكتب هذيكم واحد العدد ا
مضروب في 10 أس ان. وهاد الأس ما تنهضروش عليه، تنهضرو على هاد أ بالضبط. هاد أ خاصها تكون محصورة بين 1 و 10. إلي دوا تيتر ان سميتو أ سوبيريور ا 1 و انفيريور ا 10، يعني تكون أكبر من 1، يعني 1 فاصلة شي حاجة، ولا 1 المهم 1.2 ولا 1.3 حتى 9 فاصلة كذا. ما تكتبش 10 فاصلة. إذا ننتقلوا إلى لا تير، يعني كوكب الأرض، الديامتر ديالو هو 12800 كيلومتر، وبتكتبوها نتوما 12000. ها 10000. ملي تكون هنا قلنا قبيله 1000 تندير 10 على بويسونس 3. ملي قلنا 10000 10 على بويسونس 4. إذا بغيت هذيك 128 بتولي تحول إلى 1.28 وديرو 10 على بويسونس 4 كيلومتر. جوبيتر دي تيكالا 142 ميل، 142000. قبيله قلنا 12000، هذه 100 يعني أنه 100000 حتى هي 10 على بويسونس 5. وبتكتبوا 1.42 10 على بويسونس 5. كتبوا لنا السؤال الثاني، ديتيرميني لوردر دو غروندور دو شاكان دو سي ديامتر، يعني وحسب لوردر، يعني القيمة ديال سميتو لوردر، يعني المرتبة ديال هاد لي غروندور، هاد القياسات. وتكتب انت بماركور دي تيكال 4.8 10 على بويسونس 3. اذا وهذا 4.8 فهي اصغر من 10. اذا اون لا روندي، يعني تندورها حول 1، يعني قريبه من 1، تنحولها تقريبا 1 وتنقولوا بان هذا لو ديامتر وهذا لوغ دو غروندور اي دو 10 على بويسونس 3، يعني لوغ ديالها هو ولا الرتبه ديالها هي 10، يعني 1000 10 على بويسونس 3 كيلومتر، يعني من الآلاف، تتحسب من الآلاف. مادام تنقولوا 4800 فهي من الآلاف. كون كانت أكثر من 5000 غادي نقولوا ديال 10,000. بالنسبة للتير دي تيكالا 1.28 10 على بويسونس 4، بويسكو 1.28 est inférieur كذلك 5، دونك اون لا روندي ا 1، هذه تنحولها تقريبا نقدروها لواحد وتنقولوا دونك لوردر دو غروندور اي دو 10 على بويسونس 4، يعني 10,000. On passe maintenant à Jupiter. Jupiter عندنا دي تيكالا 1.42 10 على بويسونس 5، لقينا بأنها تساوي 1.42 10 على بويسونس 5، يعني 10,000 كيلومتر. بويسكو 1.42 est inférieur à 5، بما أن 1.42 est inférieur à 5 on l'arrondit à 1، donc l'ordre de grandeur est de 10 à la puissance 5. وهكذا نكون أنجزنا هذه التمارين. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. انشروا الفيديو مع أصدقائكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.